الشعر مسرى ليل والمسرى كليف، وانا اتحزم للامور الكايده. فتحت باب الشعر للنسل الشريف، ابيات وقفه في طرفها معايده. يا لابتي وانا موصيني الكفيف، ازهم بصوتي للحراره الصايده. وقفاتنا ترفع على راس المنيف، ولا ندور من وراها فايده. وهقواتنا نصل بها حد القنيف، من قام منا قيل من عوايده. وما هو منا اللي تصدت، والضعيف يقطع مثل ما يقطعون الزايده.